مرات المستقبل يبتدي من صوت جبار. مولدي ب 2010 بشارع شعبي ببغداد، كانت المولدة كل يوم تعطل والناس متعودة على العتمة. بس بذاك الشارع كان اكو ولد صغير عمره 15 سنة يحب يلعب بأسلاك التلفزيون ويفكك كل شيء يخرب بالبيت. يوم من الأيام المولدة طفت، والعم أبو رضا صاحب المولدة قال بعد ما تصلح عمرها خلص. بس هذا الولد ما سكت، قام يركض للبيت، جاب صندوق صغير به قطع إلكترونية من تلفزيون خربان، بطاريات قديمة، وأسلاك من شاحن موبايل. لغى حل مؤقت، صنع دائرة بسيطة تنظم الجهد وتقلل الضغط على السلف. رجع شغل المولدة، الناس كلها طلعت، ما حد صدق. أبو رضا قال شو سويت؟ قال ولا شي، بس اشتغلت. من هذاك اليوم الولد صار كل ما تتعطل شي ينادوه، ومن المولدة راح لل UPS، من ال UPS راح للكاميرات، ومن الكاميرات صار عنده business صغير يشتغل بيه من بيته. اليوم صار مهندس معروف وسوى نظام كهرباء ذكي لحي كامل بالبصرة. وهاي بس بداية القصة. إذا تحب تسمع شي ما ينحكي بس يتعاش، تابعني وخلي نكمل بالمقطع الجاي.